حقيقة تبديل ملابس القتيل في منزل نانسي عجرم، وما صحة فيديو كاميرا المراقبة. مي العيدان تهاجم المتعاطفين معه، والمحامية تطالب بمنع زوجها من السفر. متابعات بعد الكثير من الأقاويل والأخبار التي تطرقت لحادثة قتل اللص الذي دخل منزل الفنانة نانسي عجرم، والتي تحدثت عن تبديل ملابس القتيل وكذلك عن فارغ التوقيت في كاميرا المراقبة، حيث اعتبر البعض أن فيديو كاميرا المراقبة مفبرك وجرت تعديلات عليه. عرضت قناة MTV تقريرا شرحت فيه كل هذه التفاصيل. عقيقي أكدت في تقريرها وبحسب رأي أخصائي بعلم الصورة أن الفيديو صحيح وليس مفبركا، وأن ملابس القتيل لم تتغير، لأن نظام التصوير الخاص بكاميرات المراقبة يظهر بعض الألوان في التصوير على غير حقيقتها، فالملابس السوداء التي ارتداها القتيل ظهرت بيضاء في التصوير، وهذا أمر طبيعي. أما فيما يتعلق بالفارق الزمني في الفيديو، أشار الأخصائي باتريك عودة إلى أن الفارق لا يعني أن الفيديو مركب مجتزأ أو خضع لتعديل عبر المونتاج، بل هو أمر طبيعي، لأن نظام كاميرات المراقبة تعمل على الحركة، أي إن وجدت حركة في المحيط المراقب يتغير التوقيت، وإن لم يوجد حركة لا يتغير التوقيت. علقت الإعلامية الكويتية مي العيدان على واقعة مقتل شاب سوري بمنزل الدكتور فهد الهاشم زوج الفنانة نانسي عجرم بسخرية على التطورات التي شهدتها القضية، وتعاطف البعض من رواد التواصل الاجتماعي مع القتيل الذي اتهمه الهاشم بأنه لص وتسلل إلى منزله لسرقته حاملا مسدسا. وتداول رواد ونشطاء السوشيال ميديا على مواقع انستغرام مقطع فيديو للعيدان تهاجم وتسخر فيه من المدافعين عن القتيل قائلة: واحد مقتحم البيت، يعني ويش تسوي، تغني له ولا ترقص له على 1:30؟ واحد راح الفجر مقتحم البيت حاطط مسدس على راس العائلة سواء البنات أو الزوج، شو تبونه يعني يقول اقعد ويضيفوا. وتابعت العيدان المشكلة إن الناس بتصدق أي كلمة تتقال لهم، يصدقون على طول، يعني هو مو حرامي يبقى خلاص مو حرامي. طب ليش كان رايح بيت نانسي فجرا؟ يرددون بأن له فلوس وراح ياخدها. طب ياخدها فجرا ينفع ده؟ نانسي مش محتاجة أساسا إنه تألف قصة. وأردفت الإعلامية الكويتية: طب كام يطالبوهم؟ طب كام يطالبوهم؟ $2000؟ 3؟ طب $10,000؟ ترى أساسا أن $10,000 تسوى قيمة حذاء واحد من أحذية نانسي عجرم اللي تشتريها. وأضافت بعدين: يقولون ليش ما أطلقت عليه رصاصة، وبعدين يقولون ليش ما أطلقت عليه رصاصة واحدة وأطلقت عليه 16 رصاصة. الراجل أصيب بالهستيريا عشان يحمي أولاده، أغلى ما يملك في هذه الدنيا. تقعدون تحاسبون الشخص اللي نايم بيته ويقوم يلاقي عياله مهددين بالقتل، ايش عرفوا انه مسدس لعبه مو حقيقي؟ واختتمت كلامها قائلة: وامه طالعة متبدرة وحاطة الكحلة والحواجب وتقول ابني حرقوا قلبي. طيب والميك اب يا حاجة اللي انت حاطاه؟ المشكلة انهم يطلعون يتحججون فقط بالفلوس. اذا ما عنده صورة مع نانسي الجريمة واضحة، اذا ما عنده مع نانسي الجريمة واضحة. وتجدر الإشارة إلى أن وكيل الدكتور فهد الهاشم زوج النجمة نانسي عجرم أشار في مداخلة تلفزيونية إلى أن ما يحكى ويكتب عن توقيف الهاشم وعجرم عار من الصحة ومن نسج خيال أصحابه الإسنان في منازلهما. وتداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي فيديو يقال أنه لإعلامية سورية دون كشف عن اسمها تكشف من خلاله تفاصيل صادمة عن قضية قتل الدكتور فهد الهاشم زوج الفنانة اللبنانية نانسي عجرم للشاب السوري محمد موسى، والذي كان قد اقتحم منزل الفنانة وزوجها بهدف السرقة. تكشف الإعلامية السورية عبر الفيديو الذي بدأ بالانتشار بشكل كبير أن الشاب الذي ظهر في الفيديوهات على أنه القتيل هو أحد عاملين في منزل نانسي عجرم، والذي استعان به فهد الهاشم من أجل عمل تمثيلية أمام الكاميرات للخروج من المأزق الذي وقع به. وأثار الفيديو ردود فعل واسعة جدا، فالبعض اعتبر أن رواية الفتاة التي تظهر بالفيديو أقرب إلى المنطق، وأنهم قاموا بسحب الجثة إلى داخل المنزل، وهذا سبب عدم ظهور دم كثير في الصور المتداولة، بالإضافة إلى وجود الجثة في المطبخ. والكثير من التحليلات التي كانت القضية تحمل بعض التساؤلات دون أجوبة واضحة.
فيما رفض الكثيرون هذه الرواية، مؤكدين أن كل شخص يخرج بتحليل يناسب توجهاته وينسبه لمصادر خاصة، مضيفين أنه في حال دفعت نانسي مبلغ 30,000 دولار لعائلة القتيل لماذا لم تدفعها في البداية قبل وقوع هذه الكارثة. وما زالت قضية مقتل الشاب محمد الموسى على يد الدكتور فادي الهاشم زوج الفنانة نانسي عجرم بعد محاولته اقتحام منزلهما بهدف السرقة تشغل الرأي العام ومواقع التواصل الاجتماعي، نظرا لوجود عدد من التفاصيل التي يعتبرها البعض غريبة وغير مفهومة، لا سيما موضوع 18 طلقة التي اخترقت جسد القتيل. لكن ومن جانب آخر يبدو أن قضية مقتل الشاب السوري محمد حسن الموسى على يد الدكتور فادي الهاشم زوج الفنانة نانسي عجرم في منزلهما فجر الأحد الماضي بعد اقتحامه ستأخذ منحنى آخر بعد تصريحات محامية القتيل التي تم توكيلها للدفاع عنه. وقالت المحامية السورية رهاب ممدوح البيطار رئيسة لجنة الدفاع عن القتيل أنها تطالب السلطات اللبنانية بمنع نانسي عجرم وزوجها من السفر خارج الأراضي اللبنانية. وبررت البيطار طلبها خلال تصريحات إذاعية أدلت بها لمحطة مولدي FM السورية بأن هناك مستجدات طارئة في القضية ومن المحتمل أن توجه لزوج نانسي عجرم تهمة القتل العام. وقالت محامية القتيل تطالب جميع وسائل الإعلام بمنع استخدام تعبير اللص أو السارق السوري في كتابة أي مادة إعلامية عن هذه القضية، وشددت على أنها ستقاضي أي وسيلة إعلامية تتداول هذا اللفظ. وأكدت رهاب ممدوح البيطار أن التحقيقات جارية ولم تثبت تهمة السرقة إطلاقا على القتيل، وأنه على العكس ربما تثبت على نانسي عجرم وزوجها تهمة القتل العام. وكان تقرير الطب الشرعي بشأن تشريح جثة الشاب السوري محمد الموسى أوضح أنه تعرض إلى 18 طلقة نارية من الأمام والخلف، الأمر الذي يشير إلى إمكانية اشتراك أكثر من شخص في قتله. في حين كشفت فاطمة الموسى زوجة قتيل فيلا الفنانة نانسي عجرم الشاب السوري محمد حسن الموسى عن مفاجأة مسهلة حول واقعة مقتل زوجها برصاص فادي الهاشم بعد أن اتهمه باقتحام شقته بهدف السرقة. ونشرت الموسى تسجيلا صوتيا تداوله نشطاء سوريون لتفجر مفاجأة حول واقعة مقتل زوجها برصاص فادي الهاشم. وقالت زوجة الشاب السوري المقتول أن زوجها كان يعمل في فيلا نانسي عجرم وقبل قتله وعدوه بأجر 800 دولار شهريا بالإضافة إلى سكن لأسرته، لكنه لقي مصرعه برصاص زوج الفنانة. وتحدثت زوجة القتيل السوري عن وجود معرفة سابقة بين زوجها وزوج الفنانة، وأنه تردد على منزله مرات عديدة وكان موعودا بوظيفة حارس داخل الفيلا وبمعاش ومسكن عائلي. من جهته أعلن أشرف الموسى وكيل عائلة وورثة محمد الموسى أن زوجة القتيل وتدعى أيضا أم حسن نسبة لنجدها الكبير حسن البالغ من العمر 3 سنوات قد كشفت مفاجآت عديدة خلال التحقيقات. وأضاف الموسى بحسب وسائل إعلام عربية قاضية غادة عون بدأت باستجواب الحراس والخدم بمنزل نانسي عجرم، كما أنها استدعت مجددا الطبيب فادي الهاشم زوج نانسي عجرم واستمر التحقيق معه لساعات عدة وتم تركه رهن التحقيق ليعاود الحضور مجددا. يأتي ذلك بعد أن قالت والدة الشاب السوري القتيل أن ولدها كان أعزل عندما دخل إلى المنزل مشككة برواية زوج الفنانة اللبنانية. ونقلت وسائل إعلام سورية عن سيدة تدعى فاطمة وهي والدة القتيل قولها أن لقطات المأخوذة من كاميرات المراقبة للحادث مفبركة وهناك محاولة للتغطية على ما جرى. وأكدت أن ولدها الذي غادر سوريا منذ 13 عاما للعمل في لبنان لم يكن بحاجة للمال كي يسرق، وأيضا لم تكن لديه أي سوابق في لبنان أو غيرها. وأشارت والدة الموسى إلى أن ولدها قتل ب18 رصاصة، لكن مقطع الفيديو لم تظهر آثار كثيرة للدماء، كما أن هذا العدد من الرصاصات يؤكد أن القاتل لم يكن يدافع عن نفسه بل كان ينوي القتل.